يا الله. السلام عليكم شباب. طبعا فحل سوبر شيرازي مثل ما شفت قرايته، فحل فول الفول، جاهز تزاوج وتغريد، وسعره تقريبا سعر الشيرازي 35,000. مكان بغداد الحسينية، والرقم مالته راح اخليه بالوصف، اللي يحب يشتريه يتصل علي وان شاء الله ما اقصر وياه. فحل ما شاء الله، صورة وصوت، ريش كامل، ضخامة، تغريد فول. وهسه هم اقرب لكم الصورة عليه تشوفوه بشكل اوضح. طير ما شاء الله فول الفول، سعره 35,000، مكان بغداد الحسينية. الرقم مالته راح اخليه بالوصف، اللي يحب يشتري يتصل عليه. شوفوا شباب، هاي الطير مني رفرف بجنحه، يعني جاهز يريد تزاوج. وقرايته مثل ما شفتوها فول الفول، بس انا واقف قريب عليه شوي الطير مرتبك، راح اقرب لكم الشاشة عليه. شوفوا ضخامته شباب.